جامعنا حب الحسين، لو مو الحسين ما نعرف كل واحد. ابو رافع الطائي. نعم، ابو رافع الطائي. ابو رافع الطائي. نعم. بركة الله والإمام الحسين أنا معروف. نعم. بركة الحسين، مو أنا يعني أقول لكم بركة أنا. نعم. بركة الحسين معروف بالتكريت إلى البصرة، من البصرة إلى كل العراق. مو أنت هواي تمشي فتلتقي بهواي ناس. أنا ألتقي ساعة مرة أروح مشي، ساعة مرة أروح مشي إلى سيدي للبصرة راس البيشة، وأروح للإمام الحسين مشي. نعم. أروح للنجف مشي، أروح الكربلة كل خميس، أنا أروح الكربلة مشي كل خميس، يعني على مدار السنة. كم كيلو من الحلة تطلع؟ لا مو من الطويل، 20 كيلو. 20 كيلو. 20 كيلو. 20 كيلو هم المسافة. كل خميس اقعد بالثنتين، اطلع الساعة من اهلي بالثلاثة. هاي احنا مجموعة. هاي كلها، هاي كلها هاي تروح تمشي. كل خميس. حتى جزاء الكربلاء هم قاموا يعرفوك. والمواكب هاي الكربلاء كلهم يعرفونها، المواكب كلهم يعرفونها. المواكب كلها بصره، باب الخصيب الله يحفظهم. ها احنا نحب الشياب تمشي بالمواكب. احنا نحب الشياب هم قادة المواكب. من خسري الله يحفظهم. نعم. بسامراء بتكريت. نعم. محافظة تكريت خسري. نعم. ها كل الناس عندنا علاقات وياها، كل بالنجف بكربلاء بكل المكانات. بركة الكاظمية، بركة الإمام الحسين عليه السلام. بركة الإمام، احنا على جامعنا حب الحسين، لو مو الحسين ما نعرف كل واحد. تعارف لو ما حب الحسين ما تعرف كل واحد. حب الحسين جمعنا. انا من واسط قضاء النعماني. هذا كل سنة هو يتكلف هاي السيارة بخدمة الزوار، يقول جميع واحد توصلهم المهران. توصل المهران واحد. كل سنة. وعايفه اهلها حتى اهلها ما يمرض. لا بعد شو يسوي بهلا ولا حتى الامام الحسين عليه السلام شو يسوي؟ نعم. الله يحفظكم ويرعاكم، نسألكم الدعاء ان شاء الله. احنا هم نريد الله يحفظك ويحفظ عيالك جميعا ان شاء الله. والله احنا نفرح بيكم. الله يسعدك. جسان يفتخر بيك وانت تفتخر بجسان. الله يسلمك ويحفظك. الله يخليك. شكرا.